السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا قاع بخير. ومرحبا بكم عندي. المهم اليوم غادي ندير ان بتي ان غاتو لو بتي فور. فوالا، نسحق في لو بتي فور تاعنا يجو شابين. نسحق في لو بتي فور تاعنا 250 غرام تاع بوغ ولا مارغرين كيما تبغي. نسحق جوج حبات تاع بيض، وحده لافاني، وحده لافاني. انا اللي خادمه بهاد لا ليفور. فوالا، نسحق جوست اون بتي كويير، واحد 5 غرامات، 4 غرام هكاك، باسكو انا عندي كبير بزاف فيها 15 غرام. فوالا، نسحق كاس سكر، فوالا سمحوا لي. نسحق الفارينه. الفارينه غادي ندير 2 كيسان ونص، هذا نص كاس مايزينا. فوالا النشا، ونكملها بالفارينه، غادي نعمرها فارينه. وهنا غادي ندير كاس واحد اخر تاع فارينه، حيت هذه 3 كيسان. فوالا، ندير 2 كيسان الوالا، من الثالث نزيده بشويه حتى نشوف لاباط تاعي كي غادي تولي. كاين الفارينه اللي تشرب، كاين الفارينه اللي ما تشربش. دي فوا ترفد 2 كيسان ونص، دي فوا ترفد 3، سيتادير غادي نديرو 3 مع المايوني مع المايزينا. فوالا، وما نسيوش القرصه تاع الملح، انا توجور ندير الملح في الكاطو، سي با نتوما كيفي ولا لا. المهم غادي نخلط. فوالا الكاس تاع السكر تاعنا، ونزيد معاه لافاني، نخلطهم بالباتور ونولي لكم. وهنا شوفوا معايا راني خلطتها بيان، خلطت السكر ولافاني ولو بور، ميلونجيتهم بيان حتى كلشي داب. هنا زدت معاهم القرصه تاع الملح كما قلت لكم. بون، غادي نزيد البيض. فوالا، 2 حبات. راني درت 2 حبات بيض، غادي نخلطهم تاني هما بالباتور ونعاود نولي معاكم توتفوت. هنا راني وليت راني خلطت البيض. لا دروك انا نخلط كلشي بالباتور، نهرش راسي. اللي ما عندهاش الباتور معليش تخلط بيديها، غادي تعيا شويه مي تخلط بيديها. المهم هنا غادي ندير بون، غادي ندير لا فارين، باسكو تسمحوا لي راني الكاميرا بيد نديرها ونعاود نولي لكم. هنا راني وريت معكم، راني غربت هذاك المايزينا المخلط، الكاس تاع النشا مع لا فارين. فوالا، خلطتهم وما نديرهمش كاع في رحبه، ندير واحد بواحد. جوج الوالا. بون، الاول غادي نديره ونخلطه مع المغرف تاع لا ليفور اللي وريتها لكم توتالور. نصفوها بيان سور باسكو اون سي جامي. نكمل كاع هادو نخلطهم باسكو قلت لكم انا نخلط بالباتور، ونزيد الزاوج تاني، و اون فيغا في الثالث يا نديره كاع يا ندير غير لا موتي. ا توتالور. هاي لوينه لاباط تاعي، راني درت 3 كيسان كومبلي، راهي شربت لي 3. لا ديرنيير فوا كي درتها شربت لي 2 فيغ، ميم با 3. مي لا ماتنون شربت لي باسكو لا فارين ماشي كيف كيما لا ديرنيير فوا. المهم نعمرها في لابوش ونشعل الفور تاعي ونوريكم كي غادي نشكلها. ايا من بعد هاي لوينه راني شكلتها لكم. فوالا، فوالا بلاط تاعي شويه كبير، درت هنا تاع الدمعه وهنا درتهم غير طوال. دوك نزيد نشكل لاباط اللي بقات لي، نرمي هذا في الفور وتشوفوها من بعد. شوفوا هنا راني عاود كملت هذيك لاباط اللي بقات لي، راهي قطعت لي كوميم. درت هنا وريدات وهنا درت الدمعه.
لا زعما بغيت ننوع في الطبخ تاعنا. فوالا، وهنا اللي بقات لي درتها ورده وصاي. فوالا، معليش. هيا نطير، راني نطيب في الاخر. بقى لي هذا. من بعد هكا نعمرو نحطو في الصينيه تاع القهوه، وما ما نحطو والو. هيا سالي. من بعد نسيت ما قلت لكمش. بون الاول ما درت فيه هاد البابي، بابي كويسون ما درتش فيه. مي هذا درت فيه ولصقته شويه بالعجينه، باسكو خفت قلت بالك يلصق لي ولا. هيا هذا مكان. من بعد ها راني وليت لكم. ها ولا الكاطو تاعي راه واجد. شوفوا هنا كيطاب، شوفوا هنا كيطاب. طاب بيان، طيبته من الفوق ومن التحت. فوالا ان شاء الله تكون باين معاكم. انا لصقتهم غير بالكونفيتور. نتوما ديروهم بلا جولي ولا واش عندكم تلصقوا. تغمسوهم في الشوكولا. انا هنا ما عنديش الشوكولا ديجا، جام با كي نغمسهم في الشوكولا. الوغ ما غاديش ياكلوهم لي، خليتهم غير هكا. شوفوا كي جاو. غادي نحل لكم واحده قدامكم. فوالا، شوفوا غادي نحل لكم واحده. ها شوفوا كي يجوا. شوف شتو كي يجوا. سي فريمون طريين بنان، ما عندي ما نقول. وبجوج حبات تاع بيض، وثلاث كيسان تاع جوج كيسان ونص فرينه ونص كاس تاع نشا مايزينا. ديري كاطو. فوالا. انا ما كملتش لا روتين تاعي، انا ما كملتش نهاري، مي انا كملت معاكم. غادي نوريكم واش درت. فوالا غوكا راني ندير في الطعام. ها المرقه غادي نرمي عود قرفه، ونقول لكم هنا تهلوا في رواحكم، وان شاء الله تكونوا ملاح. فوالا، ها ولا وين الكاطو تاعي. فوالا ان شاء الله تكون لا غوسيت تاعي عجبتكم تاع اليوم، وبلا ما تشروه من المغازا. فوالا، بحاجه قليله تنجمي ديري بلاطو تاع كاطو. المهم خليتكم بخير وتهلوا في رواحكم. ايا باي باي. غيا ديروا لهم باي باي. باي باي.